مساء الخير عليكم يا الحباب. اليوم جبت لكم امثال شعبية ان شاء الله تعجبكم من التراث الجزائري. قالوا ناس زمان: حبيبتي هي ميمتي، وصاحبي هو جيبي، وصاحبتي هي صحيحتي، الله يخليهم ليا. الرجله عندها ميزان، والمعدن بنادم مع الزمان يبان. قالوا ناس زمان: الدنيا عمرها ما كانت نكاره، الناس هي اللي غداره. قالوا ناس زمان: الراجل بكلمته يتقاس، ولد الحلال ما يلعب بنت الناس، وبنت الناس ما يغرها لا مال ولا زين ولا لباس، والفهم يفهم والحديث قياس. قالوا ناس زمان: الله يعطينا ما بغينا، ويحفظنا والدينا، ويخلينا الناس اللي عزاز علينا، واللي ماتوا ربي يرحمهم ويخليهم من أهل الجنة. والفهم يفهم والحديث قياس، وربي يخلينا اللي عزاز ديما علينا في قلوبنا.